بقص، قطن، قهوة. هذا ما مدرسي اني بالكلية. عودة، شنو هذا الشيء الاسود؟ هو هذا القلب؟ على ابو غبائك. ذكرت انا كنت غايبة بذاك الوقت من كنت تشرحون الكلية، بس ليش يشبه القلب؟ وهسه ارسله للدكاترة ابو كلب. السلام عليكم، عندي عملية قلب، اقصد الكلية. هاي اريدكم تقولوا لي المشكلة عود احلها. شوف، المشكلة لازم تقطع الكلية، افتهمت؟ يا اخي هذا بني ادم مو بقرة.